فطائر اقتصاديين وجدوهم للفطور او ال goûter بسرعة وسهولة، بلا حليب وبلا بيض، خفاف ومفشفشين وكيوجدوا في الحين. كنحتاجو 6 الكيسان الماء دافي، غير شوية، ما خصوش يكون سخون بزاف، معلقه كبيرة الخميره ومعلقة كبيرة السكر. كنحركو مزيان ونضيفو 3 الكيسان الفينو، 2 كيسان ونص ال force، 2 خمارات، وكنخلطو مزيان. كنزيدو 4 المعالق كبار الزيت، معلقه كبيرة الخل ومعلقة صغيرة الملحة. وضروري كنخلطو الخليط مزيان، عاد كنديروه في Moulinex ونخلطوه شي دقيقة هكاك. كنخليوه يخمر حتى كيتضاعف الحجم ديالو. كندهنو المقله بالزيت، كنديرو شوية من الخليط، ومنين تيطيب من التحت تنقلبوه، وها هو وجد. كيجي بحال السفنج، هشيش ورطب ولذيذ بزاف، خصوصا مع زبيده بلديه والعسل وشي برير داتاي. يا سلام.